السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. في هذا الفيديو لدينا تلفاز من نوع سامسونج 19 بوصة LCD به مشكل الإضاءة، بحيث الصوت موجود والصورة غير موجودة. سأريكم. سأوصله بالكهرباء. لاحظوا هذه اللمبة، اسمعوا يعني صوت رنة إقلاع تلفزيونات سامسونج. الآن التلفاز موصول بالكهرباء، ولكن لا توجد إضاءة كما تلاحظون ولا صورة. أنا لقد فحصت هذا التلفاز مسبقا وعرفت المشكل يعني من هذا الاي سي هذا. فهو عبارة عن اي سي خاص بعملية سويتشنج تقطيع للانفرتر المسؤول عن إشعال أو تشغيل إضاءة الخلفية. فهذا الاي سي فهو عبارة مدموج فيه يعني اي سي التذبذب للسيليتر والمصفت لعملية التقطيع. فهذا الاي سي ليس متوفر عندي، لم أجده حتى يعني في السوق، ولهذا سوف أشارك معكم طريقة، وهي طريقة حصرية من اجتهاداتي ومن ابتكاري لتشغيل إضاءة خلفية هذا التلفزيون، مع العلم أن هذا التلفاز ليس به ليدات بل به لمبات الفلور. فهذه الطريقة كما قلت لكم فهي حصرية من اجتهاداتي، وهي موضوع حلقة اليوم، فتابعوا. إذن هذه باور سبلاي التلفاز مدموج فيها الانفرتر كما تلاحظون. قبل الشروع في الطريقة أردت أن أوضح لكم بعض الأمور. هذا هو المحول الانفرتر لإشعال إضاءة الخلفية، فهو يخرج 700 فولت. لاحظوا ماذا مكتوب هنا، 700 فولت تيار متردد بقيمة 7 ملي أمبير. أي هذا المحول يخرج 700 فولت. اللمبات لإضاءة الخلفية يشتغلون ب 700 فولت. ولكن أريد أن أنوهكم لشيء، المحولات جميعها تشتغل بالتيار المتردد، أي في الدخل الملف. فالمحولات لها ملفان، ملف ابتدائي وملف ثانوي، أو ملفات ثانوية، ولكن يكون ملف واحد ابتدائي. هذا الملف الابتدائي يدخل له يعني كدخل تيار متردد، يعني جميع المحولات. فما أريد أن أقوله هو هذا المحول يشتغل ب14 فولت أو ب15 فولت، أعتذر. لاحظوا هذا 15 فولت هي التي تدخل إلى هذا المحول لكي يخرج لنا 700 فولت. ولكن هذا 15 فولت فهي تيار مستمر، ليس تيار متردد. هذه دي سي ليس AC كهذه. لاحظوا الرمز، هذا هو رمز التيار المتردد AC، وهذا هو رمز التيار المستمر DC. إذن هذا 15 فولت كيف تشغل هذا المحول، وهذا المحول في الأصل يحتاج إلى تيار متردد؟ فهذه النقطة التي أردت أن أشير إليها. لتشغيل هذا المحول ب15 فولت DC أو تيار مستمر، هذا 15 فولت علينا بتقطيعها بعمل لها سويتشينج لكي تصبح بها ترددات ويشتغل هذا المحول. وهذه العملية يقوم بها هذا الاي سي. هذا الاي سي يقوم يعني بتحويل هذا 15 فولت إلى متردد بعمل لها سويتشينج تقطيع، بحيث لاحظوا هذا هو خط 15 فولت. لاحظوا هنا موجود فيوز، هذا هو خط 15 فولت. إذن 15 فولت تدخل مباشرة إلى هذا الاي سي، وهذا الاي سي يقوم بتحويلها أو بتقطيعها لكي تدخل إلى المحول، يعني مترددة بها يعني تقطعات. أي تقطعات عندما نقوم بعمل لها تقطيع فأوتوماتيكيا تتحول إلى متردد، إلى تيار متردد. فهمتم هذه النقطة يا أصدقائي؟ ولتقطيعها ماذا يفعل هذا الاي سي؟ فهذا الاي سي كما قلت مدموج فيه مصفت لعملية التقطيع، يقوم بعمل
هاد ال 15 فولت هذه يقوم بتوصيلها مع الأرضي مع السالب، الموجب يقوم بتوصيله مع السالب هكذا بسرعة خيالية هكذا، وتدخل يعني إلى هذا المحول يعني متقطعة أي بها ترددات، ويشتغل هذا المحول يخرج لنا 700 فولت وتشتغل إضاءة الخلفية. إذن هذه هي النقطة التي أردت أن أوضحها لكم لكي تفهموا طريقتي. إذن ما سوف أقوم به هو تعويض هذا الآي سي، نقوم بعمل دائرة للتقطيع لهذا ال 15 فولت لكي تدخل إلى هذا المحول ويشتغل كما شرحت. إذن لعملية التقطيع سويتشينغ نحتاج إلى ترانزستور أو موسفيت. دائما في عملية التقطيع يكون موسفيت، سوف أستعمل هذا الموسفيت، ولكن الموسفيت يحتاج إلى تذبذب، إلى دبدبات تدخل إلى في الجيت، في جيت الموسفيت لكي يعمل تقطيع سويتشينغ. وهذه التذبذبات هي محور هذه الحلقة أو هذا الفيديو، بحيث سوف أستغل هذا المحول في أخذ تلك التذبذبات. كيف؟ ستتساءلون كيف؟ سوف أشرح لكم. أنا لن أستعمل لا آي سي ولا شيء، فقط سوف أستغل هذا المحول لأخذ التذبذبات التي ستدخل إلى جيت الموسفيت، بوابة الموسفيت. كما معلوم بأن المحولات جميعها بها ما يسمى بالفرايت، هذا المعدن الفيرايت هذا. لاحظوا يوجد هنا ملف نحاسي أو ملفات نحاسية، ولكن هنا موجود دائما ملف الفيرايت. إذن عندما يشتغل هذا المحول يكون في هذا معدن الفيرايت يكون ما يسمى بالمجال الكهرومغناطيسي. تكون هنا طاقة كهرومغناطيسية، هذا الطاقة أو هذا المجال الكهرومغناطيسي هو الذي سوف نأخذ منه سوف نأخذ منه الترددات أو التذبذبات. أو المهم قلب الفيرايت أو المجال الكهرومغناطيسي عندما يكون في قلب الفيرايت أو في معدن الفيرايت، إذا قمنا بلف سلك نحاسي على معدن الفيرايت، فذلك السلك النحاسي أو ذلك الملف النحاسي سوف تكون به يعني يكون به تيار كهربائي، وهذا التيار الكهربائي بطبيعة الحال يكون متردد به ترددات. إذن تلك الترددات هي التي سوف نقوم بتوصيلها مع جيت الموسفيت. دائما أصدقائي، وهذه يعني معادلة، يعني المجال الكهرومغناطيسي عندما يكون في ملف الفيرايت، عندما نقوم بلف عليه سلك هكذا، سلك نحاسي، فإن ذلك المجال الكهرومغناطيسي ينتقل إلى هذا السلك النحاسي أو الملف النحاسي ويتحول إلى طاقة كهربائية تكون يعني تكون تيار متردد. إذن ما سوف أقوم به أو ما سوف نحتاجه في هذه الطريقة هو موسفيت، هو سلك نحاسي يكون هكذا، سلك نحاسي رقيق هكذا. أنا لا أعلم يعني سمكه يعني كم بالضبط، ولكن لاحظوا نحتاج هذا، ونحتاج إلى موسفيت هذا. سوف أستعمل على سبيل المثال هذا النوع هذا، وسوف أحتاج إلى دايود، يكون دايود عادي هذا، سوف أستعمل هذا. إذن سوف أريكم يعني الطريقة لتركيب هذه المسائل أو هذه المكونات، فاتبعوا. ولكن قبلها سوف أقوم يعني بحذف أو إزالة هذا الآي سي هذا، وأقوم أيضا بإزالة هذه المكثفة السيراميكية. سوف أبقي المحول يعني حر، ليس متصل بأي مكون، وسوف أريكم كيف نعدل عليه وكيف نشغل إن شاء الله إذاعة خلفية هذا التلفزيون، فاتبعوا. وآسف على الإطالة وعلى كثرة الكلام، ولكن أصدقائي أنا أحاول جاهدا أن تفهموا وأن تستوعبوا، فهذه هي نيتي. أنا لا أتعمد إطالة الفيديو ولا شيء، فلهذا استحملوا وتابعوا الفيديو لكي تستفيدوا. إذن على بركة الله، تابعوا.
إذا لقد قمت بإزالة الآي سي وأيضا هذه المكثفة السيراميكية. كما تلاحظون الآن أصبح المحول يعني حر، ليس متصل بأي مكون إلكتروني. الإضافة التي سوف أقوم بها الآن هي توصيل. لاحظوا الآن لدينا 2 من الأرجل المحول أو ملف الابتدائي للأنفرتر أو المحول. هاد البين سوف أوصلها مباشرة مع 15 فولت. كما قلنا هذا هو خط 15 فولت. سوف أقوم بتوصيلها. سوف أقوم بحك هنا هذا على هذا الشكل، وسوف أوصله مع المحول على هذا الشكل. إذن على هذا الشكل. بقى الآن سلك أو بين المحول الثاني، هذا سوف أوصله مع الموسفيت، مع دران الموسفيت. إذن هذا هو الموسفيت. ضروري أن نستعمل مقاومة بين جيت وسورس الموسفيت. أنا استعملت مقاومة قيمتها 2.6 كيلو أوم. إذن سألحم هنا سلك وأوصله مع الدران الموسفيت. سأخذ هذا السلك الأصفر وألحمه هنا، وأوصله مع دران الموسفيت. وسورس الموسفيت سأوصله مع أرضي الباور سبلاي أو التلفزيون مع السالب. إذن سأوصل السورس مع السالب، أضعه هنا. إذن على هذا الشكل. الآن بقى لنا الجيت. الجيت كما قلت لكم سوف نأخذ التذبذبات من المحول. إذن كما رأيتم هذا التعديل هنا، هذا هو خط 15 فولت يدخل إلى هذا الرجل المحول. هنا ملف كما قلت، فهذا 15 فولت تنتقل إلى هنا، لأن بطبيعة الحال يوجد هنا ملف. تنتقل 15 فولت هنا، والموسفيت يعمل لها تقطيع مع الأرضي. فهمتم الطريقة؟ أتمنى أن تفهموا، لأن هذه هي النظرية العلمية السارية على جميع الباور سبلاي وجميع الأنفرتيرات المحولات. إن فهمتم هذه المسائل فهي يعني سوف تفهمون كيف تشتغل الباور سبلاي وإلى آخره، جميع المحولات التي تشتغل بمبدأ التقطيع السويتشينج. إذن على هذا الشكل. الآن سوف نتجه إلى المرحلة الموالية. سوف نأخذ سلك نحاسي هذا، ونقوم بلفه على ملف أو أعتذر على معدن الفيرايت أو قلب الفيرايت 3 لفات على هذا الشكل. ندخله على هذا الشكل. هذه لفة واحدة، ونبقى على هذا الحال حتى نصل إلى 3 لفات. إذن على هذا الشكل هما 3 لفات.
إذن هذا ملف به سلكان. سلك سوف أوصله مع الأرضي للباور سبلاي، سأوصله مثلا هنا، أوصله في هذه القطعة الحديدية، فهذه متصلة مع السالب أو أرضي التلفاز. إذن على هذا الشكل. والسلك الثاني هو الذي سوف نوصله في جيت أو بوابة الموسفيت، ولكن سوف نستعمل دايود يربط بين الجيت وهذا السلك الثاني. سوف نستعمل هذا الدايود، سوف نركب على هذا الشكل في الجيت، ونركب هذا السلك هنا. إذن على هذا الشكل كما تلاحظون. الآن لقد انتهينا. الآن نقوم بالتجريب. الآن سأوصل الكهرباء. بسم الله. الآن التلفاز أقلع. الإضاءة الآن ها هي إضاءة الخلفية. الآن سنقلب التلفاز. إذن ها هو به. كما تلاحظون هي الإضاءة الآن شغالة. فقط بهذه الطريقة الحصرية لن تجدوها يعني لا في منتديات ولا في مواقع، فهذه من اجتهاداتي كما قلت لكم. الآن سنوصله بريسيفر، مع ريسيفر، ونرى الصورة. وهنالك تحضر سياسي، هنالك امتهان للقرار الوطني إلى جهات أجنبية، وكل هذا ساهم في اشرح لي أكثر عندما سأقلب هذه هكذا. أنا ذكرت مرة أو 3 مرات حتى أن هؤلاء مرتهنون بالخارج. من مرتهن لمن؟ إذن على هذا الشكل. إذن كما تلاحظون هو الآن التلفاز شغال بتلك الطريقة المقترحة من عندي حصريا. رأيتم؟ هذا في حالة عند لم تجدوا الاي سي يمكنكم استعمال هذه الطريقة. كما تلاحظون الإضاءة يعني ثابتة، لا ترمش ولا شيء، لا تظهر إضاءة عادية. اللهم هذا الحل أو يرمى التلفاز في حالة إذا لم نجد الاي سي. رأيتم لا رمشة ولا شيء، عادية. وهذه الطريقة يعني قابلة للتطوير والتعديل. بحيث يمكننا استعمال يعني رولي لعملية الأون أوف، مثلا إضافة رولي أو إضافة ترانزستورات لعملية الأون أوف أو أبتو كابلر. المهم قابل للتعديل والتطوير. وللإشارة يعني قد تصادفون يعني في هذه الطريقة استعمال مصفت تجدونه ترتفع حرارته
يمكنكم أصدقائي استعمال مصفط قوي. المهم اختاروا مصفط يكون جيد وقوي. جربوا عدة مصفطات حتى تجدوا المصفط المناسب. فأتمنى أن تنال إعجابكم هذه الطريقة، وأن يكون يعني حل من الحلول. وبغض النظر على أنه حل يمكن يعني توظيفه يعني بدل هذا، بغض النظر على أنه حل، فهذا درس. المهم أن هذه العملية فهي درس لكي تستوعبوا كيف تشتغل هذه الأشياء، كيف تشتغل هذه الدوائر الإلكترونية، يعني كيف يشتغل هذا المحول، كيف يخرج الجهود، كيف. المهم من خلال هذا الدرس سوف تستوعبون عدة أمور. الآن أصدقائي نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل. وإضاءة جيدة لا مشكلة. إذا أصدقائي مع السلامة.